قوانين اللاكي لايك جيف اواي كونتست. اول شيء من هلا ورايح بكل فيديو حيبين معنا اللاكي لايك بوكس. اللاكي لايك بوكس هيدا هو اللاكي لايك بوكس، بيطلع كذا مره بالفيديو بطريقه عشوائيه، وفي يطلع وين ما كان بالفيديو، في يطلع هون، في يطلع هون، في يطلع هون، في يطلع هون. ووقتها بيبين اللاكي لايك بوكس حيطلع منه رقم. هول الارقام اللي بيبينوا بتسجلون باخر الحلقه، بتجمعون وبيطلع معكم رقم نهائي. تاني شيء وقتها بيصير معنا الجواب، بنروح على صفحه الانستغرام تبع أرابيا أنبوكسينغ، بنلاقي البوست اللي خصه بالفيديو اللي شفناه، وبنحط الجواب بالكومنتس تبع هالفيديو. بنعمل لايك لانه لاكي لايك للبوست، وبنتاكد نكون عاملين فولو للاكاونت، وبنعمل منشن لثلاثه من اصحابنا بالكومنت مع الجواب. ثالث شيء على يوتيوب كمان بنعمل لايك للفيديو لانه لاكي لايك بوكس، ونعمل سبسكرايب للشانل اذا بعد مش عاملين سبسكرايب. وهي شفتوا ما في اهين من هيك. بعد ما نكون لعبنا بننطر الاسبوع القادم وقتها بتنزل الفيديو جديده تبع أرابيا أنبوكسينغ، وحننزل بانر مع اسم الربحان بيشوف حاله ربحان. هالبانر حتنزل مش باول الفيديو، بنص الفيديو بطريقه عشوائيه. كل مره الربحان بيتصل معنا دغري على الدي ام على الانستغرام، وبنبعث له دغري الجائزه تبعه. مع أرابيا أنبوكسينغ صاحب كل لاكي لايك حياخد جوائز خوات.